بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد في سلسلة لي زانترفاس جرافيك في الجافا سي سوينغ. اليوم ان شاء الله غنتكلمو على لي منيو. غنكريو هاد الانترفاس جرافيك هادي تيتر لي منيو، وكاين هاد المنيو هذا فيشي فيه انغيستري اجوتي سوبريمي و كيتي، و اد هنايا فيه ابروبو. كتلاحظوا دايرين دي زيماج هنايا ودايرين اوسي هاد لي راكورسي. اذا غنطلع لكم الاوتبوت باش يبان لكم الريزولطا. الى كليكيت على انغيستري كيكتب لي هنا فيشي انغيستري، كليكيت على اجوتي فيشي اجوتي، كليكيت على سوبريمي فيشي سوبريمي، كليكيت على كيتي فكيطلع لي هاد البوط دو ديال الفيريفيكاسيون واش بصح باغيت تخرج. الا درت ليه نو ما غيخرجش، الا درت ليه وي راه غيخرج. غنديرها في الاخير. وهنا اد فيها ابروبو، الا كليكيت على ابروبو كتخرج لينا هاد لابواط دو ديالوغ اللي كتعرف بالقناه ديالي، قناه عالم البرمجه، قناه متخصصه في اعطاء دروس في البرمجه للمبتدئين. ستجدون فيها دروسا في الجافا، في برمجه المواقع وغير ذلك. اتمنى لكم الاستفاده. فوزي واحد الميساج هنايا كيعرف بمول البرنامج، وهنا اون ايماج. الا كليكيت على اوكي جيت دابا الفيشي ودرت كيتي ودرت ياس كيخرج لي من البرنامج ديالي. هادشي اللي غنديرو اليوم ان شاء الله. اذا نبداو. créer un projet, next, نسميه menu. نتأكد اني مديكوشي create من كلاس، ندير finish، نجي à droite، كليك droit على default package new جي فريم فورم. هذا درتها بليزيور فوا، خصكم دابا تكونوا عارفين كي ديروها. هادشي علاش ما كنوريكمش دابا، شي مسائل توليو ديروها اوتوماتيك، ما محتاجش ديما نبقى نوريها لك. اذا جي فريم فورم نجي هنايا نسمي هذا menu finish. ها هو كلي ليا لا فينيتر ديالي. فغنجي لاباليت، وها هي كاينه سوينغ مونيو. حتى الا ما كانتش عندكم واضحه هنايا راه يكون عندكم هنا واحد زائد كتضغط عليها كيبان لك. اذا اول حاجه غنهز المونيو بار، غنحطو الفوق، نطلع الفوق باش يبان لكم. هاد لي فاكتور مونيو، ران مونيو، ديباغ مونيو، وهذا كامل كيتسمى مونيو بار. وهادو اللي هنا دابا كيتسمى مونيو ايتم. انا غنجي لهم دابا لاباليت باش يبانو لكم. كاين مونيو بار قلنا هو هذا، كاين مونيو هو بحال هاد فايل بحال هاد ايديت، هادو كيتسماو دي مونيو. بغيتي تزيد ان اوتر مونيو بامكانك غتجي تهزو وتحطو هنايا. شو هو تزاد ليا ان تروازيام مونيو، انا مغنحتاجوش فغنسوبريميه. كاين مونيو ايتم. مونيو ايتم هو اللي كيتحط تحت مني من لي مونيو. مثلا انا واقف فوق فايل دابا، الا طلقت شي ها هو مونيو ايتم. انا اذا هاد الفايل هذا راه شي منه تحت منه 4 ديال لي مونيو ايتم. نهز الثاني، نهز الثالث، نهز الرابع، وفي ايديت هنا غندير غير واحد مونيو ايتم. نحطو هنايا. دابا نبدل لي نون ديالهم. اذا فايل ايديت تكست غنسميه فيشي. هنايا ايديت تكست انغيستري. هنا سيليكسيوني هذا بعدا edit text ajouter. Sélectionner edit text supprimer. Le dernier edit text quitter. نجي le deuxième menu هنايا edit text هذا سميتو add، والداخل هنايا ندير apropos. مزيان اذا صافي انا بدلت لي نون ديالهم كاملين. دابا كتلاحظوا هنايا داير لك شورت كات يعني لي راكورسي، فكندوبل كليكي عليها فكيخرج لي هذا المنيو هذا وكيقولك اختار الراكورسي اللي بغيتي. فغنختار كونترول مثلا اونجستر، غنختار كونترول اس. غنجي هنايا ونقلب على اس بك اس. اذا كونترول بلس اس كتونجستري. اوكي ها هو دارها ليا لا ميم شوز في لي زوطر. كونترول قلب على ا اجوتي. اوكي سوبريمي دوبل كليكي كونترول ما نديرش اس غندير ار ريموف بلونغلي. اوكي هنا ندير كونترول كي.
هاي دابا الا بغينا نزيدو دي زيماج هنايا، فانا عندي واحد 5 ديال لي زيماج في البيرو، ها هما غنهزهم كاملين ونجي النيت بينز نحطهم مع لي كلاس ديالي. ها لاحظ، انا نوريك، ها هي لا كلاس ولا جي فريم مينو اللي انا فيها، ها هما لي 5 زيماج، هزهم كاملين وكوبيهم وجيبهم لهنايا، بامكانك دير كوبي وتجي هنا دير كولي مزيان. علاش درت هكا؟ غنجي دابا اونغيستري، غنسيليكسيوني هاد المنيو ايتم ونجي لبروبريتي نقلب على ايكون، شو ها هي ايكون، وكنختار ليماج اللي بغيت. الو اونغيستري غنختار سيف، ها هي شو ها هو زاد ليا ليماج هنايا. صار هاد المنيو ايتم ديال اجوتي، نجي لبروبريتي ايكون ونختار اد، ها هو زاد ليا سوبريمي لا ميم شوز ايكون ريموف كيتي لا ميم شوز اكزيت. صافي انا زدنا لي 4 زيماج اللي بغيت مزيان. اذا هو هاد المنيو صافي ساليناه غرافيكمون. هنايا نزيد شورت كات على ابروبو ندير كونترول مثلا اوبو اوكي، والايماج ما غنديرهاش هنايا في ابروبو مزيان. اذا غرافيكمون حنا سالينا. اشنو خصني ندير دابا؟ نكتب الكود، نجي اونغيستري وندوبل كليكي باش ندخل لا ميثود اكشن بيرفورمانس ديال داك المنيو ايتم. غنحيد هاد الكود هذا وغندير سيستيم بوان اوت بوان برينتلن، وهنايا فيشيي enregistré. La même chose, nous cliquons sur ajouter, on copie de la ligne, CTRL C, CTRL V, fichier, ajouter. حنا ما عندنا لا فيشي لا والو، حنا دابا كنوضحو لي موني. اما من بعد يمكن لك الا كنتي غدير اون ابليكاسيون فراه غتدير شي خدمه هنايا. لما تكليكي على اونجستري خصو اونجستري شي حاجه، لما تكليكي على اجوتي خصو اجوتي شي حاجه. حنا دابا غير كنوضحو. لا ميم شوز سوبريمي، نجي هنايا فيشيي سوبريمي. غادي اللي تعقلو انه لا ميثود اكشن بيرفورمانس هي اللي كتجري لو كليك على هاد المنيو هذا. ولا بغيتي تدخل لها بطريقه اخرى كدوبل كليك، كتكليك دغوا على لو منيو ايفنت اكشن بيرفورمانس، او دوبل كليك عليها بحال لي بوطون بحال اللي كنا درنا في لي بوطون. نجي دابا لو بوطون كيتي، كليك دغوا ايفنت اكشن بيرفورمانس، ها هو دخل ليا لا ميثود ديال البوطون كيتي. هنا غنستعمل جي اوبشن بان، واش فريمون بغيت كيتي ولا لا كيما شفتو في الاول ديال الفيديو. اذا غندير جي اوبشن بان و شو كونفيرم دايالوج. انا ما عنديش شو ميساج دايالوج، عندي شو كونفيرم دايالوج. انا باش تبان لكم فاش تخرج شو كونفيرم دايالوج. وغناخد هاد الثانيه هادي اللي فيها 4 ديال لي بارامتر. اذا هنايا لو بارون غندير ليه 10 يعني هاد لا فينيتر هادي. هنايا لو ميساج غندير ليه voulez-vous vraiment quitter. دير واحد اونطري باش يبقى يبان لو تيتر. ندير هنا فيريفيكاسيون ولا فاليداسيون، فيريفيكاسيون. والنوع ديالها غندير يس او نو، لان خصها تخرج ليا فيها ان بوطون كيقول لي نعم راني باغي نخرج، لا راني ما باغيش نخرج. فغندير جي اوبشن بان بوان يس نو اوبشن، هذه الثانيه فواغيل على فين. ايوا وهاد شو كونفين دايالوج كترجع لي ان نونتي اللي كيمثل واش راني اختاريت يس ولا راني اختاريت نو. فغنجي هنايا نرجع لي هنا وغندير انت ان ايكالا ونجي لتحت if n ايكال جي اوبشن بان بوان يس اوبشن. يعني كنقول ليه الا كان هاد الان هذا فيه لونتي اللي كيمثل راني اختاريت الياس، هذه الطريقه باش كنتاكدوا واش كليكيتي على ياس ولا لا نو. اذا الا كان فيه ياس غيغادر. اذا سيستم بوان اكزيت زيرو داخل. الا كان فيه نو ما غيدير والو، ما غيغادر الا كان فيها
يس. لاحظوا دابا خدمت البروغرام. اوكي، ها هي لابليكاسيون فيشيي اونغوجيستري. غنطلع لكم الاوتبوت باش يبان لكم اش كيبان. enregistré, لاحظتوا fichier enregistré, ajouter, fichier ajouté, supprimer, fichier supprimé, quitter, هو خرج لي هاد لا بواط دو ديالوغ كتقول لي فيريفيكاسيون فولي فريمون كيتي. الا درت ليه نو ما كيدير حتى شي حاجه، ما كيغادرش. الا درت ليه يس غيغادر لابليكاسيون ديالي. نعاود نخدم بروغرام باش يبان لكم حتى لا خدمت بلي راكورسي راه سا مارش. هانتوما دابا انا ما غنكليكيش بلا سوري، كنلاحظوا كونترول اس. شوف ici enregistré, contrôle A, fichier ajouté, contrôle R, fichier supprimé, contrôle Q. إلا درت ليه يس غيغادر. نعم نمشيو دابا للمنيو اد. هذا دوبل كليكي على ابروبو ولا كليك دروا ايفنت اكشن بيرفورمانس. لا ميثود هي اللي غيكون فيها الخدمه شويه بزاف. اذا اول حاجه خصني الميساج اللي بغيتو يتافيشا في لابواط دو ديالوغ ديالي، فغيكون دو تيب شين دو كاركتر. فعندي سترينغ ونسميه ميساج ايغال وندير هنا الميساج اللي بغيتو يتافيشا. فعندي مثلا مرحبا بكم. اش كنخلق؟ ندير هنا واحد انتي سلاش ان باش ينقص السطر. عاوتاني واحد انتي سلاش ان ندير واحد اونتر باش ننزل لتحت. انتي سلاش ان باش نقص السطر. عاوتاني هنا ندير لو نون ديالي فوزي. صافي هذا هو الميساج اللي بغيتو يتافيشا. فغنجي نكري جي اوبشن بان. جي اوبشن فرونسي جي اوبشن بان بوان شو ميساج دايالوغ. دابا هنا ما باغيش نكونفيرمي، انا باغي غير نافيشي واحد الميساج. هادشي علاش درت شو ميساج دايالوغ ماشي شو كونفيرم دايالوغ كيما درت الفوق. نجي هنايا شكون لو بارون ديال هاد البوط دو ديالوغ. عندي لي ديس الميساج راه خدا اوتوماتيكمون الميساج. هنا لو تيتر حتى كيكون فيها لو تيتر. كندير هنا ابروبو دو موا. هنايا النوع ديال لابواط دو ديالوغ اللي غتخرج. فعندي جي اوبشن بان بوان اوكي اوبشن، يعني خرج لي واحد البوطون اوكي. وهنا غنزيد ان سانكيام بارامتر اللي هو ليماج. فاول حاجه خصني نكري ان اوبجي من لا كلاس ايماج ايكون. كاين واحد لا كلاس ايماج ايكون ها هي، غنسميها ايكون ايغال نيو ايماج ايكون. ولداخل كندير get class get resource. ولداخل هنا كنعطيها لو نون ديال ليماج. ليماج ديالي راني نسميها برمجه بوان جي بي جي. اذا برمجه بوان جي بي جي. وبما انني حاط ليماج ديالي في لو ميم دوسي ديال هاد لا كلاس هادي، فهنا ما نحتاجش ندير لو شومان. الا كنتي حاط هاد ليماج في ان اوتر امبلاسمون خصك دير لنا لو شومان ديالها كاملين. المهم هادشي ديال لي زيماج راه باقي دابا نديرو ان شاء الله واقيلا في السلسله ديال جافا. هنا غير استعملناها. المهم هانتوما جربوها هذه الطريقه باش تكريي اون ايماج سميتها ايكون. كدير جيت كلاس هنا جيت ريسورس، ووسط لي بارامتر ديال هاد لا ميثود جيت ريسورس كدير ليه لو شومان ديال ليماج ديالك. بما ان ليماج انا حاطها في نفس الدوسي مع لا كلاس ديالي فما احتاجيش ندير هنا ان شومان، درت غير لو نو ديالها. مزيان. اذا دابا صافي راه كريينا اون ايماج ايكون نخزن فيها ليكون ديال القناه ديالي. غنجي دابا هنا وغنزيد ايكون. شنو الاشكال؟ ما درتش فيرغول هنا فيرغول. اذا استعملت هاد المره سميتو الكونستركتور اللي فيه 5 بارامتر. عاده في لي فيديوهات السابقين كنت كنستعمل شو ميساج دايالوغ غير 4 بارامتر. لو بارون هو 10 وميساج اللي هو الميساج اللي بغيتو تافيشا، ابروبو دو موا اللي هو لو تيتر، والنوع ديال لا بواط دو ديالوغ. دابا زدت ليه ان سانكيام بارامتر اللي كيمثل ليماج اللي بغيتها تبان في لا بواط دو ديالوغ. اذا نخدم بروغرام ناخدو دابا اد ابروبو شتا
ها هو الميساج اللي بغيتو افيشا، ها هو لو تيتر، ها هي ليماج، ها هي ديك اوكي اوبشن اللي اختارينا. اذا دابا مساله وحيده اللي خصني نزيد هي الا بغيت ندير واحد السيباراتور ما بين هاد لي منيو ايتم، اونجستري دير واحد الخط هنا، اجوتي دير واحد الخط اكسيتيرا. فكاين في الديزاين الا جيت لاباليت ها هو واحد الحاجه سميتها سيباراتور، معرفتش كيبان لكم ولا لا، ها هو سيباراتور. شفتوه؟ فكان هاد السيباراتور وكنجيبو ما بين المنيو ايتم والمنيو ايتم وكنحطو. شو ها هو تزاد ليا داك الخط هذا وكندير فيهم كاملين. حطو او زدتو، زدت خط ما بين كاع لي منيو ديالي. الا خدم دابا لابليكاسيون لاحظوا الفرق. ماشي داك واحد الا عجباتك ديرها هكا ديرها، ما عجباتكش بغيتي تخليها كما كانت ما تزيدش داك سيباراتور. اذا هكذا نكونوا ساينا البرنامج ديالنا وغندوز بالخف نشرح المسائل اللي خاصه بلي منيو. اذا في لي منيو هذا الفوقاني هذا كيتسمى منيو بار، وكل واحد من هادو كيتسمى ان منيو، هذا منيو وهذا منيو، وهادو كيتسمى منيو ايتم. هادو كاملين راه غتلقاهم في لاباليت، ها المنيو بار، ها المنيو، ها المنيو ايتم. الا بغيتي تسيباري ما بيناتهم راه كاين هنا واحد السيباراتور، ها هو راه وريتو لكم، ها هو سيباراتور كتهزو وكديرو ما بين لي منيو ايتم. الا بغيتي تجري شي حاجه لما تكليكي على ان منيو ايتم كتستعمل لا ميثود اكشن بيرفورمد، فكتدخل ليها ودير الكود اللي بغيتي دير. ها حنا درنا اكشن بيرفورمد ديال المنيو الاول ديال انغوجيستري، ها اجوتي، ها سوبريمي، ها هي ديال كيتي، وهنايا ديال ابروبو. المساله الاخرى اننا استعملنا جوج ديال جي اوبشن بان، جوج ديال انواع ديال جي اوبشن بان. جي اوبشن بان شو ميساج دايالوج، و جي اوبشن بان كونفيرم دايالوج. شو كونفيرم دايالوج، شو ميساج دايالوج كتافيشي ليا ان ميساج وكدير اوكي باش تخرج وصافي، ما عندكش شي اختيارات. شو كونفيرم دايالوج الا بغيتي تكونفيرمي يس و نو، ولا لا، وكترجع لك ان نونتي كيمثل لو شوا اللي اختاريتي، واش يس اوبشن ولا نو اوبشن. نتاش درنا هنا هاد الكونديسيون هاد. يعني كنتمنى رسائلكم واضحه ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.